Aujourd'hui, on va voir la deuxième méthode, c'est la résolution par combinaison linéaire. La résolution par combinaison linéaire consiste à avoir les mêmes coefficients en une inconnue. Si, par exemple, si on veut éliminer x, on doit avoir les mêmes coefficients ici et ici. Les mêmes coefficients ici et ici. Si on veut éliminer y, on doit avoir le même coefficient ici et ici. La combinaison linéaire ولا التأليفة الخطية علاش تعتمد على أنني إلا بغيت نزول واحد المجهول من هادو خاص يكون عندي نفس المعامل هنا ونفس المعامل هنا. خاص يكون عندي نفس المعامل هنا. مثلا بغيت نزول إكس خاصني تكون عندي مثلا 12 هنا 12 هنا، باش إلا بغيت ندير الفرق غادي يمشيو لي لي زيكس ويبقاو لي غير لي زيكغيك. مثلا بغيت نزول إيكغيك خاص يكون عندي لي ميم كوفيسيون هنا وهنا، خاص يكون عندي لي ميم كوفيسيون، يعني باش فاش ندير الفرق غادي يمشيو لي لي زيكغيك ويبقاو لي لي إكس. مثلا قبل ما نخدم هاد المعادلة خصني نعرف واحد القضية، يعني إلا كانوا عندي متساويتين 5a زائد 2 كتساوي 4 و 3x زائد 2 كتساوي 5، أنا عندي الحق إلا كانوا عندي متساويتين أنا عندي الحق نكتب أن 5a زائد 2 زائد 3x زائد 2 كتساوي 4 زائد 5. يعني عندي الحق نجمع طرفي المعادلتين طرفا بطرف، يعني الطرف الأول غنجمعو مع الطرف الأول، الطرف الثاني غادي نجمعو مع الطرف الثاني، يعني نجمع طرفي المعادلتين طرفا بطرف. علاش هادشي سهل؟ مثلا شنو كنعرف انا في المعادله؟ كنعرف في المعادله انني الى زدت طرفي المعادلتين طرف نفس العدد كتبقى عندي نفس المعادله او نفس المتساوي. مثلا عندي هاد المتساويه الى زدت ليها عندي هاد المتساويه، الى زدت ليها 3x زائد 2 يعني حتى الطرف الثاني غنزيد ليه 3x زائد 2 مزيان. وكنعرف انني 3x زائد 2 كتساوي 5. هاد 3x زائد 2 كتساوي 5، يعني هاد 3x زائد 2 غادي نعوضها ب5. يعني عندي الحق نجمع طرفي المعادلتين طرفا بطرف، وعندي الحق حتى في الفرق. عندي الحق حتى في الفرق حيت اصلا الفرق الاصل ديالو مجموع، يعني نقدر ندير الفرق حتى في هذه القاعده يعني صالحه حتى الفرق. يعني بصفه عامه اذا كان عندي a est égal à b et c est égal à d، نقدر ندير a plus c est égal à b plus d، ونقدر ندير a moins c est égal à b moins d. نقدر نديرهم بجوج. مثلا عندي هاد النظمه، الا بغيت نطبق هذيك القاعده اللي شفنا دابا، الا شديت الطرف الاول طرفي المعادله الاولى ونقسم مع طرفي المعادله الثانيه، يعني شنو غتولي عندي 6x زائد 2y. غندير الطرف الاول غنقص منه الطرف الثاني 6x زائد 4y شنو غتساوي ليا، وغنشد الطرف الثاني ديال المعادله الاولى وغنقصو مع الطرف الثاني ديال المعادله الثانيه. يعني شنو درنا الفرق ديال طرفي المعادلتين طرفا بطرف، فرق المعادلتين طرفا بطرف، الطرف الاول مع الطرف الاول والطرف الثاني مع الطرف الثاني. من بعد شنو غادي ندير؟ غنزول الاقواس ونحسب 6x زائد 2y ناقص 6x ناقص 4y. علاش ناقص؟ هنايا بدلنا الاشاره داخل الاقواس حيت مسبوقين بناقص 3 moins 8 et 6x moins 6x c'est égal à 0. غتبقى لي 2y moins 4y 2y moins 4y égal à moins 5. شنو تنلاحظ هنا؟ تنلاحظ انني مشاو ليا الاعداد اللي فيهم اكس، بقاو ليا غير الاعداد اللي فيهم اي. بقات لي معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد نقدر نخدمها. يعني شنو غندير موان 2y est égal à moins 5 alors y est égal à 5 sur 2. شنو كنلاحظ هنا؟ الملاحظه انني الا بغيت نحصل على معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد انطلاقا من النظمه، شنو كنلاحظ انني
الا بغيت نحذف واحد المجهول، مثلا هنايا في هذه الحاله تحذف لينا اكس، ما بقاش لينا اكس، تحذف لينا اكس، اشنو بقى لنا ايكغيك. يعني باش نحذف اكس خاصني نلاحظ ان خاص يكون عندي لي ميم كوفيسيون هنا. الا بغيت ندير لا سوستراكسيون، بغيت ندير لا صوم هذيك حاجه اخرى. حنا دائما غنركزوا على لا سوستراكسيون، خاص يكون عندي لي ميم كوفيسيون. يعني فاش غنبغي ندير فرق خاص يكون عندي هنايا لي ميم كوفيسيون، خاص يكون عندي 5x. الا بغيت ندير الفرق دائما 8x خاص تكون 8x باش يعطيوني 0. هنايا شنو مشاو لي العدد اللي فيهم x؟ شنو كنلاحظ ان عندهم لي ميم كوفيسيون. انا عندي 6x، انا عندي 6 وانا عندي 6. فاش غادي ندير الفرق غادي يمشيو ليا الاعداد اللي فيهم x، وغيبقاو ليا غير الاعداد اللي فيهم y. وغادي نحسب وغادي نلقى y، ومن نلقى y غنمشي نعوض في المعادله، نعوض في شي معادله من دوك المعادلتين اللي عندي في النظم، وغادي نلقى المجهول الثاني اللي هو x. غنشوفوا هذا الشيء بالتفصيل. هو خصني نعرف كيفاش هذا الشيء اللي درنا هنا، خصني نعرف كيفاش نتعامل معاه في بزاف ديال الامثله. خصني نعرف كيفاش نتعامل مع هاد لي كويفيسيون، خصني نعرف كيفاش نتعامل مع هاد المعاملات ديال المجهولين. يعني ماشي ديما كنزول اكس، نقدر نزول y. انا خصني نعرف كيفاش نتعامل، وماشي ديما غيكون عندي هنايا لي ميم كويفيسيون. انا خصني نعرف كيفاش نحول المعادلتين باش يكونوا عندي لي ميم كويفيسيون ديال واحد لانكوني. هنا عندي بزاف ديال الامثله. هنا عندي في المثال الاول هنا كنلاحظ اول ملاحظه ان ما عنديش هنا لي ميم كويفيسيون. يعني اول ملاحظه خصني نلاحظ قبل ما نبدا، الا بغيت نخطب الا كانوا عندي لي ميم كويفيسيون غادي نمشي نخدم نيشان، ما نمشيش نقلب على باش نضرب باش نلقى لي ميم كويفيسيون. مازال هنا عندي 3x. نفترضوا اننا بغينا نزولوا لي زيكس، بغينا نزولوا لي نومبر اللي فيهم اكس. تنلاحظ ان عندي الكوفيسيون هنايا ديال اكس في المعادله الاولى هو 3، واللي كوفيسيون هنايا ديال اكس في المعادله الثانيه هو 6. انا خاص يكون عندي لي ميم كوفيسيون باش الا درت ديك العمليه ديال قبيله، يعني مشيت درت الفرق طرفي المعادلتين طرفين بطرف، غيمشيو لي زيكس. يعني شنو في نظركم هنايا غنضرب المعادله الاولى فاش حنا باش تعطيني 6 انا عندي 3 باش تعطيني 6 غنضرب في 2، غنضرب المعادله كامله غنضربها في 2. شنو غتولي المعادله الاولى؟ غتولي 6x. غنضرب المعادله كامله، يعني غنضرب لي تيرم بجوج، يعني نضرب الطرف الاول والطرف الثاني. 2 في 3x هي 6x زائد 2 في 3 هي 6y تساوي 2 في 2 اللي هي 4. هنا المعادله الثانيه غتبقى لي كامل هي تساوي 3. كما درنا قبيله غندير الفرق ديال المعادلتين طرفين بطرف. اش غندير الفرق؟ يعني غندير هذا ناقص هذا وهذا ناقص هذا، غتمشي لي 6x مع 6x غتبقى لي 6y ناقص 4y تساوي 4 ناقص 3. نشوفوا المثال الثاني. المثال الثاني دائما حنا نفترضوا اننا بغينا نزولوا لي زيكس. المهم خصنا نعرف نتعامل بعدا كيفاش مع لي زيكويسيون. ديك الساعه نشوف واش نختار اكس ولا y. هنايا غنشوف، هنايا بغيت نزول لي زيكس. شنو نظركم شنو خصني ندير؟ شنو غندير؟ انايا هنايا عندي 8x وهنايا عندي ناقص 4x. شنو نظركم واش غنضرب المعادله الاولى ولا المعادله الثانيه؟ غنضرب المعادله الثانيه. مزيان. انا عندي ناقص 4 ولكن انا عندي 8. في نظركم شنو غادي ندير؟ غنضرب في ناقص 2. غنضرب المعادله الثانيه في ناقص 2. غنضرب فاش في ناقص 2. المعادله الاولى غتبقى لي 8x زائد 5y كتساوي 3، والمعادله الثانيه نضرب في ناقص 2 غتولي لي 8x ناقص 4y ناقص تساوي ناقص 2. فاش غادي ندير لا سوستراكسيون، يعني نقص، يعني لا سوستراكسيون دي زيكواسيون تيرم ا تيرم، يعني غتمشي لي لي زيكس تبقى لي يعني غندير لا سوستراكسيون. يعني هذا ناقص هذا، يعني 5 ناقص 4y اللي هي 9y، هذا ناقص هذا اللي هي 5، 3 ناقص 2. مورا غادي نلقى لي زيك، نلقى y. في المعادله الثالثه شنو كنلاحظ هنايا عندي 2x. دائما حنايا غنحيدو x باش من بعد نشوفو
يمشاش واش نحيد اكس ولا اي. هنايا دائما حنا اول حاجه غنشوف كيفاش غنزول اكس، نشوف كيفاش نتعامل مع لي كوفيسيون. هنا عندي 2 زيكس وهنا عندي 3 زيكغيك. شنو خصني ندير في نظركم؟ هنايا عندي 2 وهنا عندي 3. هنايا واخا نضرب هنايا عدد في جوج ما يعطينيش 3، واخا غنضرب 3 في شي عدد ما يعطينيش جوج. يعني شنو غنمشي ندير؟ خاصني نضرب لي دو زيكواسيون اون ان نومبر، يعني نضرب كل معادله في عدد. هنايا في نظركم شنو غنضرب؟ غادي نضرب شنو العدد اللي غنضرب في جوج ونضرب في 3 باش يكونوا عندي هنا لي ميم كوفيسيون. فاش غنضرب هنايا فاش غنضرب هنا في 3 وهنا غنضرب في جوج. عطيني 6 اكس زائد 15 y كتساوي 3، وهنا غتولي ليا 6 اكس ناقص 4 y كتساوي 10. ديك الساعه غادي ندير لا سوستراكسيون، غيمشي لي لي زيكس وغيبقاو لي لي زيكغيك. مزيان. هنايا فهاد المسألة هادي غنشوف واش في نظركم من الاحسن نزول لي زيكس ولا نزول لي زيكغيك. هنايا شنو عندي هنايا موان 3 5 اكس، هنايا 2 وهنا 4. هنايا مثلا الا بغينا نزولو لي زيكس شنو خصني شنو غنمشي ندير؟ غنمشي نضرب المعادله الاولى والمعادله الثانيه. يعني غتكون عندي الخدمه مضروبه، يعني غنضرب المعادله الاولى ونضرب المعادله الثانيه. المعادله الاولى باش يكون عندي هنايا لي كوفيسيون، مثلا الكوفيسيون اللي غيكون عندي هو 15، خصني نمشي نضرب هنا في 3 وخصني نمشي نضرب في ناقص 5، يعني غنضرب هنايا في جوج. مزيان. لي زيكس غندير جوج خدمات. غنشوف لي زيكغيك. بلا بغيت نزول العدد اللي فيهم لي زيكغيك شنو غتلاحظ؟ ان كان عندي 4 وهنا كاين عندي جوج. في نظركم شنو غادي ندير باش يكون عندي لي ميم كوفيسيون؟ شنو غنمشي ندير؟ خصني نمشي نضرب المعادله الاولى فاش في جوج. هنا غتولي عندي خدمه، يعني غتولي عندي خدمه غير وحده، ماشي بحال الا بغيت نزول لي زيكس. شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي نضرب المعادله الاولى فاش غنضربها في جوج. غتولي لي النظمه غتولي لي موان 6 اكس بلس 4y est égal à 16. وهذا الثاني غتبقى كما هي 5x زائد 4y تساوي جوج. شنو ديك الساعه غادي ندير لا سوستراكسيون. هنايا فاش غندير لا سوستراكسيون شنو غيمشي لي لي تيرم اللي فيهم y، غيمشي لي 4y مع 4y حتى غندير لا سوستراكسيون غتبقى لي موان 6x موان 5x وهذه ناقص هذه 16 ناقص جوج. ديك الساعه غادي نحسب نلقى اكس. مزيان. هنايا كل مثال هنايا مختلف بعض اخر باش نعرف راسي كيفاش نتعامل مع النظمه. On va résoudre ce système par combinaison linéaire. Première étape شنو قلنا خصني نشوف بعدا واش عندي لي ميم كوفيسيون. حيت كانوا لي ميم كوفيسيون نقدر ندير الفرق نيشان غادي نلقى اون انكوني. هنايا عندي موان 2 هنا 8، هنا عندي 3 هنا 2، ما عنديش هنايا لي ميم كوفيسيون في لي اكس وما عنديش لي ميم كوفيسيون في ايكال. ماشي، يعني ندوز المرحله الثانيه. شنو خصني نشوف بعدا شنو غادي نزول؟ واش غنزول لي تيرم اللي فيهم اكس ولا لي تيرم اللي فيهم ايكال؟ هنا الا بغيت نزول لي تيرم اللي فيهم اكس، هنا عندي 8 هنا عندي موان 2. شنو في نظركم خصني ندير؟ خصني نضرب لا بروميير ايكواسيون في موان 4. غنضرب في موان 4 نضرب شنو في موان 4 يعطيني 8 اكس، هنا عندي 8 اكس. يعني فاش غندير لا سوستراكسيون غيمشيو ليا لي زيكس. ماشي، نشوف لي زيكغيك. الا بغيت نزول لي زيكغيك شنو خصني نضرب باش يكون عندي هنايا لي ميم كوفيسيون. خصني نضرب لا بروميير ايكواسيون فوا 2 اي لا دوزيام ايكواسيون فوا 3، يعني غتولي عندي جوج ديال الخدمات. يعني من الافضل نزول لي زيكس. يعني ندير دونك غنضرب هنايا المعادله الاولى ناقص 4 ناقص 4 ناقص 2 اكس زائد 3 y تساوي ناقص 4 في 3. يعني خصني نضرب لي دو مومبر دو ليكواسيون. 8 اكس غتبقى هي المعادله الثانيه كما هي بلس 2 y est égal à 2. الوغ غنشط غتعطيني 8 اكس موان 12 y est égal à موان 12. هنا غتبقى لي 8 اكس بلس 2 y est égal à 2.
مزيان قلنا ملي يكون عندي لي ميم كوفيسيون هنا يعني لي ميم كوفيسيون في لي زيكس يعني غندير لا سوستراكسيون يعني غتمشي ليا لي زيكس وغيبقاو ليا لي زيك غتبقى هي معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد اللي هو إيكال يعني غندير اون سوستراي les deux équations terme à terme. فاش غندير لا سوستراكسيون شنو غتولي عندي واحد المعادله اللي هي يعني غندير هادي ناقص هادي غتمشي ليا 8 اكس مع 8 اكس وغندير هادي ناقص هادي موان 12 y moins 2y est égal moins 12 moins 2 درت لا سوستراكسيون هذا ناقص هذا صفر هذا ناقص هذا ها هو وهذا ناقص هذا donc moins 14y est égal à moins 14 alors y est égal à moins 14 sur moins 14 اللي هي مزيان هنا ملي لقينا إيكغيك هنا شنو هنا باش نلقى إكس كما شفنا في الطريقة ديال التعويض غنمشي نختار واحد المعادلة غير هنايا في الطريقة ديال التأليف الخطية غنختار أي معادلة اللي بغيت نختار اللي ساهلة في الحساب مثلا المعادلة الأولى والمعادلة الثانية اللي غنعوض فيها مثلا نختار المعادلة الأولى باش نلقى لي زيكس هنا حيت عندي الاعداد الصغار على هادو نختار المعادله الاولى يعني شنو غادي نمشي ندير انا قلت غنعوض في المعادله الاولى يعني المعادله الثانيه غنكتب فيها y 1 وغنمشي نعوض هادي y 1 غنعوضها في المعادله الاولى اللي هي moins 2x plus 3 fois 1 est égal à 3. Donc, moins 2x plus 3 est égal à 3. Y هنا يبقى ديما تيساوي واحد. Alors, غنجيب 3 هنا غتعطيني 3 غتعطيني 3 ناقص 3 اللي هي صفر غتعطيني moins 2x est égal à 0. وهنا ديما يبقى لي y est égal à 1. Donc, هنايا غيعطيني x يساوي صفر و y يساوي واحد. Alors la solution du système est le couple 0 0